عسليم تبقى حاير، أوه تبقى حاير في بلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم؟ تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراش ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو وتحصل معاه اذا la police جاو، حتى الفراش ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو وتحصل معاه اذا la police جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم؟ تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير. ضيفنا الحلقة اليوم هو الفنان والممثل محمد بونوغاز. محمد جا المطعم من أجل لقاء عمل، بصح من بعد ما ندخل راهي رايحة تتخلط مليح. ابقاو معنا ودرك تشوفوا. واش راك ديري؟ انا نروح نلقاك parasite. السلام عليكم، ça va لاباس؟ السلام عليكم، ça va لاباس؟ هذا انت ما كنتش. خرجي من حياتي، وين نروح نلقاك؟ Ça va، راني نعبك، راني عيان، نريح نريح. Ça va très bien، لاباس؟ معليش نريح ما جينيكمش. الله يحفظك خو، يا الله كيفاش. جيب لي jus d'orange تاع التفاح، تاع التفاح صح. كيفاش ça va يا اخي؟ ما جينيكمش خو. علاش خويا؟ علاش contraire ماشي jus d'orange تاع التفاح. Normal نقصر. على un projet d'émission. Bon après faut voir. انا شوف باش نقول لك، انا ماشي انسان اللي يتشبك. خويا محمد، على بالي بلي انت ماشي الانسان اللي يتشبك، بصح شويه هكذا وتتشبك في فخ الكاميرا الخفيه تبقى حاير، و déjà دوك تبدا الخدمه بالفراشات اولا. Divertissement نقول لك social à l'image des émissions qui se font, c'est un peu trop choquant parce que نشوف des émissions اللي صراو كذا. بصح بالك انك خليتني. اللي صراو انت normal خدمه كريم او يقصر. راني نقصر، راني نقصر، ماشي. اي قصر dans un genre وليت. سمحنا خاوتي، بلا طولنا عليكم. لا لا، ماشي مشكل، ماشي. على الصحة ربي يعافيك. ماشي مشكل. ما خصكم والو، c'est bon. C'est bon، بارك الله فيك يا اخويا. صحيح، شكرا. صح. C'est des émissions اللي بالي، c'est des émissions اللي يبداو ب septembre، c'est septembre انا commence l'émission تاع سبتمبر خلاص، mais partout dans le monde ils font ça. حنا في بلادنا عرفنا تاع ما دير émission 15 jours بعد تحبس. حنا معليش نبداو préparer numéro pilote. اسمحي لي اختي يوسف، دوك شويه نعاود لكم، دوك نعاود لك يوسف. هذه نتاعكم projet. يوسف، دوك نعاود لك، راني مع الناس، اسمح لي. انا عجبني ال concept mais صح. دوك لازم كيفاش نطلعوا. صح مثلا انا ودوكا وقت الخدمه تاع البوشيطه تاع سماح ثانيا. الله عليك. اوكي اوكي. واش دار؟ ايه يا اخواني، ما كان والو، انا بريش انا ما شفتش mais bon. وشنو اخا؟ ما كان والو صاحبي. نجيب لكم une guitare؟ ها عندي guitare انا، non ما كان. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. صاحبي ردوا بزاف، ردوا بزاف. كيفاش خو؟ ردوا بزاف. واش داير؟ واش دار؟ واش دار؟ يا صاحبي ما تجينيش من الشارع. ديالي هادي خو، ديالي. صاحبي كنهضر معاك sérieux. اصبر دقيقة، اصبر اصبر، ديالي هادي تديري دراهم، دوك رجعهم، دوك رجعهم. سمع. دوك نرجع كلمه، خلاص، الله يربح يا دوك نرجع. خدمة. قبل ما يجوز دوك نتبهدل. حد الله يسرك يا خو، ماشي شغل جيت عندك هنايا باش نقعد. لا لا يا اخو، normal، صدقني غير normal، دوك نرجع. حاجة تاع الناس كبير. ما تكسرش راسك يا اخو، دياولي هادو دياولي. ما كان والو خو، ما كان والو. شوف شكون لك هذا؟ شوف خو. صاحبي، اقسم بالله انت انسان كما normal انت. راني normal، très normal. راك bien، راك bien. Fort، راني top، صدقني غير راني top. اسمح لي، اسمح لي بك عاد. انا بالك على بالك ولا انا je suis quelqu'un de public، هذا انسان c'est quelqu'un public. حنا جينا هنا pour un rendez-vous travail. الله يبارك. دير في هاد الهدات شغل شريك، انا كبير على هاد العفايس. الله يبارك، بصح كاينه حاجة نقولها لك خو، انا ما نادي حتى واحد، وكاينه عفسه شت اللي جبدني. هادي ماشي. اللي جبدني راه معايا باذن الله. تبان لك، تبان لك. انا نقول لك. Oui. زكي، يا زكي. نحي شو يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، اصبر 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 اصبر، نحي يدك، نحي يدك، دوك نعطي الدراهم، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. ويصح، انا تشوف دراهم، يا انا شوف دراهم. نحي يدك. عطاهم لك موح، يا موح، عطاهم لك. شو شو، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. هما الدراهم. اعطيتهم لهم. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. خلاص يا ريت. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، اصبر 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 اصبر، ريح. ما تبدايل ما والو. شريكي، المرة الجاية. ريح ريح. مع رجال شريكي، هذا ما كان. عباك شريكي درنا مشاكل. حضارات حضارات، اصبر، نقول لك عفسه. كاين حالة ثانية، حكم بلاصتك خويا، يا هو ضابط شرطة، انت ريح، ما تعياش، ريح بلاصتك. نقدروا نهضروا معاك، انا officier de la police judiciaire عندنا، الله يبارك. نقدر نقول لك. انا صراحة encore. لا. لا لا، صراحة. ما كان والو، ما يعيطولناش. شو حضارات حضارات، شو شو، كاين حاجة نقولها لك، شو. انا ما سمحي لي اختي، كان عندي problème معك. صح، ندير حاجة شابه، ندير حاجة شابه، هاي نخرجوا برا. عيطوا تكرفوكم كاع. خلاص ريح انت، واش راك حاسب روحك؟ نخرجوا برا نقصروا، نخرجوا برا، اصحاب، نخرجوا برا دوك، نخرجوا برا، معليش. حضارات، هدايا، انا ديت 10 ملايين، حاب يدي 7 ولا ندي 3؟ دي 7. اه. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. Les hommes. Bravo. تقلط موح. بلا ما تكسر لك والو. سلامات، قطع لي فيستا. شيلو فيستا. يا جد راح تخلص عليا مالكم، بارك الله فيك. شوف. شايفني. معليش، حنا بينا الجانب الانساني محمد بونغاز. بارك الله فيك. تدخل قناة البلاد وتدخل الجمهور ان شاء الله، وما تنساش بلي عندك procès ضربته وقطعت له الفيستا. الله يحفظك. صح عيدكم، صح رمضانكم، merci beaucoup، الله يحفظكم. الله يستر. كلمة ما حسيت بوالو، ما فقت، ما كيفاش بان لك؟ شو ماشي انت واحد intime، انا هذا intime، هذا كيف ما درتش في الاول بالي ما كاع. نقول لك حاجة برك، في الاول بنت لي gentil garçon، تضحك وتقصر. شو كي كان très gentil انا. وبعد تمتم تحولت لي، خلعتني. تلفها لي يسرق ومن بعد يرد ومن بعد قلت له خلاص ردوها، ومن بعد يولي المراة غاتك المراة. قالتني ماشي ولا مراة ولا واحد اخرى، شغل ال geste هذه، قلت له خلاص ريقلي، وقاعد يدير في النش. ما نديرش النش يا خويا. سمير، انا اختي ما نحبش كاع سمير، انا vraiment نحب سمير، vraiment نحب سمير. يا خويا بارك الله فيك، ربي يسترك، ربي يسترك. صح رمضانكم، صح فطوركم، السلام عليكم. سلام. جابوني. محمد بونغاز، الموقف ديالك اليوم مختلف نوعا ما، ما حبيتش عليا قدام رجال الشرطة، قال لهم عندي مشكل صغير دوك نفريوها بيناتنا. هذا من جانب، ومن جانب آخر وقف بجانب المرأة اللي سرقوا لها دراهمها وحب يرجعهم لها. محمد بونغاز بارك الله فيك، انت انسان فحل ورجله تاع الصح. وفي الاخير نقول لكم ونقول لك خويا محمد، ما هي الا الكاميرا الخفية تبقى حاير، والجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير، أوه تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى.